سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ هانيين؟ عباشر مبروكه. تنتمنى تعجبكم القناه ديالي ويعجبكم الفيديوهات اللي تنحط لكم فيها. دابا اليوم غادي نوجد معكم واحد الطورطه ديال الطبقات، تتجي بحال ميروندينا، ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم. مهم المقادير اللي فيها: بسم الله على بركه الله. 4 البيضات، كاس ديال السنيده، عندي انا هاد الكيسان الكبار ما عمرتهمش، كاس ديال الحليب، كاس ما عامرش ديال الزيت، قبيصه الملحه، 3 الخمارات، فانيا، والدقيق على حساب الخليط. يلا خليكم معايا على بركه الله. البنات انا دابا درت البيض، حيدت ليه القشره. دابا بسم الله، 4 البيضات، السنيده، فاني. نخلط هذا البيض والسنيده والفاني مزيان شويه تي يدير لينا البيض، تلابق البيض مع السنيده وتذوب لينا السنيده شويه. تنتمنى يكون صوير مقاد. هاد الطورطه تجي بحال ميروندينا، تعجب وليداتكم ان شاء الله الا جربتوها. تنتمنى تجربوها البنات. دابا طربت البيض مع السنيده والفاني، ندير واحد القبيصه الملحه، غير قبيصه. غندير دابا الزيت، وغندير الحليب. هاد الكيكه داك الخليط ديالها معروف، غير الطريقه ديال الطيب ديالها اللي شويه تتجي بحال قلت لكم بحال الميروندين. نخلط هاد المكونات مزيان، نطربهم ونرجع معاكم. دابا البنات خلطت المكونات مزيان، داك البيض ديالي والسنيده، الفانيا، المليحه، الحليب، الزيت. خلطت هاد المكونات مزيان. دابا غندير الدقيق، نعبر معكم الدقيق باش نشوفوا شحال غادي تهز لينا الكيكه ديالنا. نمرو في الكاس. ضروري البنات نغربلو الدقيق باش تهوى لينا، ما عرفتش طاح فيه. نزيد كاس اخر ديال الدقيق، جوج كيسان عامرين ديال الدقيق. ندير معاهم الخمارات ديالنا، الا احتاجيت الدقيق غادي نزيدو. نتوما معايا دابا تشوفوا. غندير دابا 3 الخمارات، حتى هما تنفضل انا نغربلهم باش الا كانت فيهم شي شويه مكركب ولا شي حاجه يتغربل حتى هو. خلط الخليط. والمول ديالي المول ديال الدجاج انا غنوري لكم البنات. دهنتو بالزبده ورشيت عليه الدقيق. انا نخلط الخليط ونوريكم كيفاش غندير الطريقه. البنات دابا طربت الخليط ديالي، تيجي على هذا الشكل، تجي خفيفه ومنظر زوين. دابا هذه هي الطريقه اللي غنوريكم. دابا الخليط تنقسموه على 3، نحاولوا نديروهم مقادين. نقسم داكشي اللي خصني غنزيد.
نزيد هنا باش نقاد العبارات يجيو العبارات متساويين بحال الطبقه الاولى بحال الثانيه بحال الثالثه ان شاء الله تجي مقاده. دابا المول ديالي دهنتو كما قلت لكم في الاول، دهنتو بالزبده والدقيق. نوري لكم المول ديالي ديال الجزاج. دابا نتوما شفتوا البنات، هذا هو المول ديالي البنات. غادي ندير الزلافه الاولى. دابا هادو هما الزلايف الكيكه ديالي، الخليط ديال الطورطه ديالي ولا الكيكه ديالنا ولا اللي بغيتو، قسمتو على 3 المراحل. غادي ندير الخليط الاول غادي نديرو في المول. البنات كيف ما شفتوا خويت الخليط ديالي الاول على هذا الشكل، غنسرحو باش يمشي في المول كله. اللي عنده المول داير يديرو، اللي عنده اي مول الشكل اللي بغيتو ديروه. دابا غندخل هاد الطبقه الاولى للفران، ما كان المهم على حساب غادي نطلع عليها ونراقبها على حساب كل وحده والفران ديالها وكل وحده والجهد ديال الفران كيفاش داير. دابا طابت لي الطبقه الاولى كيف ما شفتوا. ضروري المول ديالكم حطوه على شي منديل ولا شي حاجه باش ما يتفرقعش. دابا غادي ندير الشكل اللي قلت لكم باش تجي بحال ميروندينا. ندير الكاكاو، نجيبو هنا باش تشوفوا مزيان. ندير الكاكاو في هاد الصفايه ديالي، ندير غير معلقه، نبقى ندير لها هكا مزيان، نغربلها عليها مزيان. دابا هاد الكاكاو هو اللي يجيب دوك الطبقات مفرقين. بحال هكا نديرو مزيان على هاد الطبقات، على هاد الطبقه بعدا الاولى نديرو مزيان. نتمنى تكون واضحه الفكره. كما شفتوا درتو مزيان، غير هاد الجناب بغيت نحاول يولي فيه حتى هو الكاكاو. كاكاو مسوس هذا، اللي بغى يدير كوبي، اللي بغى يدير اي حاجه يديرها. دابا غنديروا الخليط الثاني، الطبقه الثانيه. نديرو بحال هكا، ضروري نحاولوا نديروها على هاد، نحاولوا نديروها على الطبقه كلها يتغطى داك الكاكاو ديالنا. كما شفتوا على هذا الشكل. المول سخون، نحاولوا نسرحوها بهاد السطاتي. حاولوا معاها، تتبغي غير الخاطر، هي سهله في الخليط. هي هاد الطريقه هي اللي تجي شويه صعيبه. نحاول معاها نشدها بالفوطه نحركها. ها هي كيف ما شفتوا دابا صافي، هو تيتغطى غادي وتيتغطى ليا الخليط ديالي كله. دابا البنات غادي نديرها في الفران غير من التحت، ونقص الفران نخليه على درجه الحراره مهيله ونتلاقاو البنات. دابا طابت لنا الطبقه الثانيه ديالنا، الطبقه الثانيه غنديروا لها هي نفس الطريقه اللي درت في الاولى باش ندير الخليط اللي بقى ليا في الاخر. تطيب دغيا لتحت، ضروري تحضيوها شي تحرق ليكم ولا شي حاجه. نتمنى تعجبكم هذه الكيكه وتجربوها البنات.
نزيد الكاكاو. انا فضلت نديرو بهاد الصفايه باش يتوزع ليا كاع على الكيكه ديالي كلها. هادوك الجناب غادي نمسحهم في الاخر. نلاحظ كاع البلايص اللي ما ولاش فيهم كاكاو نديرو فيهم. غنمسح يديا ونوريكم الطريقه الاخرى. ها هو الخليط ديالي، ضروري نحركو شويه باش يرجع مع بداتي يختار. شفتو كيفاش ولا؟ يلا نكبو دابا بحال نفس الطريقه اللي درت في الاول. هاد الطريقه ديال التوزيع ديال الخليط ديال الكيكه فوق الكاكاو هي اللي تتجي شويه صعيبه. نمسح هاد السطاتيله ديالي باش ندير بها نقيه. باش ما تخلطش ليا بحال قبيله على الخليط. لا نحاول ندير بيديا. المول ضروري تشدوه بشي زيف ولا سربيته ولا لحقاش سخون. نحاول معاها بشويه تتوزع ليا كاع على الخليط ديالي. هانتوما شوفوا ضروري دير واحد شويه تيخرج اللون الكحل داك الكاكاو. انا غنرجع دابا الفران ونشوفوا معايا النهائي. البنات هي الكيكه ديالي طابت لي الطبقه الثالثه. غادي نذوب الشكلاط هنا مع شويه الزيت مع شويه الحليب، عفوا درتو مع الحليب، وغادي نديرو عليها سخون باش يغطي ليا كاع الكيكه ديالي. نحاول نغطي بها الطبقه الاخرى. وغادي نزوق باش ما بغيت، كل واحد والطريقه ديالو في الزواق. نحاول باش يغطي ليا الكيكه كلها بهذا الشكل. نجيب السباتيلا باش نغطي الشويه اللي بقى لي هنايا. الشويه اللي بقى لي هنايا نغطيه صافي. انا كملتها. دابا غندوب واحد شويه الشكلاط، واخا غير 4 الشكلاطات، ونرجع معكم تشوفوا كيفاش غنزوقها. غير يسخن لي يجمد لي شويه د الشكلاط ديالي هنايا. هنا هو شويه الشكلاط، شي 4 الشكلاطات ذوبتهم مع شويه الزبده، وغادي نديرهم في هذا الجيب ديال الحلواني وغنزوق بهم. البنات انا زوقت بهذا الجيب ديالي غير على هذا الشكل. جاني الشكلاط قليل. الا بغيتو نتوما ديروا حتى 6 الشكلاطات ولا 7 اللي عجبكم. دابا غنحاول نشرطها بهاد اللعيبه. انا كنت بغيتها زعما تجيني بحال شكل الرخامه. الساعه الشكلاط ديالي البيض قليل. وانتوما البنات هذه هي الكيكه ديالي على هذا الشكل. تبرد ان شاء الله ونقطعها ونوريكم كيفاش جات على هذا الشكل. سلام البنات، بعد ما بردت لي الكيكه ديالي ولا الطورطه ديالنا، ها هي تتجي على هذا الشكل. تجي بحال الميروندينا. قلتها لكم شوفوا معايا. وتتجي رطبه. هانتوما شوفوا
جات رطبه. الا عجباتكم الوصفه ديالي ديروا لي ابوني وجيم، وتنتمنى يعجبكم الفيديو، وتنتمنى تجربوا هاد الطورطه ديال الميروندينا. وشكرا البنات على المتابعه، والله يحفظكم، وكاع اللي دار لي ابوني الله يستر عليه. تنتمنى تعجبكم القناه ديالي.